هاي الارانب التيك على 6000، الزوج ب 12. نور يا حبيبي. طلع لنا واحد حلو من هذني الاملح، هذا الاسود وابيض، اي هذا الابيض، عاشت ايدك. حلوات. الواحد على 6، الواحد على 6. يطلعوا بقطع مول. منور يا ورده. هاي الزرازير الواحد على 1000. ديك ودجاجه هراتيات ب60,000 ذني. هاي المينا سعرها 125,000. أليفة فول تغريد. بلابل كشميريات الواحد 20,000 نهايته. هذا يسموه بلبل كشميري. هذا البلبل سعره 50,000 على التغريد. وهذا 100,000 هو القفص. أليف وفول تغريد. هذا 100,000 وهذا ب50,000. هاي البلابل الوحشيات كانت على 10. طيور الحب امهات عيون الحمر، الزوج 20,000. هنا الزوج على 13,000، الاخضر والازرق. مايات. هنا بيهن تركيبات، بيهن مسبع اصفر ابيض، الزوج على 18,000. هنا ايضا الزوج على 18,000. اي زوج يعجبكم سعره 18,000، اميات كبار. هنا على 18,000. قنادير الزوج 55,000. طيور حب spangle اميات كبار. spangle الوان حلوة وخشنات، بهن اوروبي، الزوج 60,000. النقشه مالتهم كلش حلوة. هنا اي زوج يعجبكم سعره 50,000، بيها جرمو بي كورك شكريات تركيبه ذني، بيهن كورك وبيهن هاجرمو double ورده مثل ما تشاهدون. هذني اوروبي ابو عيون الحمر، الزوج 100,000، مايات كبار، طيور حب اوروبيات امهات عيون الحمر. هاي وحدها ب60,000 اليفه. وهذني الكل بحله الكوكتيلات، الزوج على 70,000، الواحد ب35، بهن رصاصي وبهن لؤلؤي. عدا هاي طيره اليفه وحدها. الحساسين الواحد 25,000. حسون وحشي الواحد 25,000. هاي الفناجل الزوج 40,000. بيهن orange، بيهن ابو خدود السود. بيهن جامبو، بيهن super jumbo. اي زوج يعجبكم سعره 40,000. هذا البيض مالتي جوا. هذني من قفص واحد، واللي ياخذهم ما يخسر. تلقوهن بمحل هيثم بسوق بغداد جديدة. اذا يلقط منهن الزوج على 50,000، واذا بيعه وحده الزوج على 45,000. هذا البيض مالتهم بالقاع اخواننا الاعزاء، مال بيت ذني، تبزير عراقي. غندوره تويتي اصفر. هاي الغنادير محل حسن النجفي، الزوج 40,000. الخضر الزوج 40,000 نهايته. امايات كبار. وهذني الصفر والبنفسجيات والحبريات الزوج 55,000 وبي مجال. هذني ايضا الزوج على 55,000 وبي مجال. هنا 55,000 وبي مجال، هنا 55,000 وبي مجال، وهنا الاخضر 40,000 نهايته. اخواننا الاعزاء جدا نعتذر، هاي وقفة العصر، ماكو سوق بغداد جديدة، وصورنا لكم هذا الفيديو، نتمنى ينال اعجابكم. حتى المحلات فارغة ما بيها حلال بسبب الحظر. نرجو منكم ان تسامحونا وتعذرونا. هاي وقفة العصر ببغداد جديدة، ماكو سوق. هذني اسماك gold fish، الزوج 12,000. مايات حبيب ذني؟ مايات كبار. هنا الزوج 2000. gold fish صغار. بس ورقة اكيد ورقة. وهذا ال molly ايضا الزوج على 2000. هذا القرش بيش وياهن هيثم؟ 10. القرش الزوج 10. باقي بس واحد، واحدة ب5000 القرش. وذني ال molly بالبالون وبالشراعي الزوج على 2000. تحياتنا لعشاق الاسماك. اسماك الاوسكار الزوج 15,000 وبي مجال. تلقوهن بمحل حسين المولى. خشنات ما شاء الله. اوسكار امازوني. هذني على شقد حبيبي حسين المشجر هذا ال gold fish؟ الزوج 10. gold fish مشجر ماليزي. سمان الزوج على 5000 بالمفرد، واذا جملة الزوج على 4. بالمفرد الزوج على 5000، واذا جملة 10 ازواجه وفوق الزوج على 4000. السمان الوان حلوة. هاي الحمر الزوج على 10,000. اي زوج يعجبكم سعره 10,000. هاي التور على 15,000 الزوج. ذني سلافر سطح كامل، نهاية الزوج 16,000، بيعة وحدة. حلال اخوكم اكرم، تعالوا له ما يقصر وياكم. بغداد جديدة، طيور نظيفة. نهاية الزوج 16,000. هذني العنابر سرة الزوج 25,000، بيعة وحدة. تلقوهن بمحل احمد ابو شهاب بسوق بغداد جديدة. الزوج 25,000 عنابر سرة. اكو ذيل ابيض واكو ذيل رصاصي، الزوج على 25,000 نهايته. هاي الحمر على شقد اخويا؟ هذني الزوج 20,000. بيهن مكعكلات ومحجلات واكو بيهن حفاي. الزوج على 20,000. هذني ايضا الزوج على 25,000، ديل ابيض. تعال صور هذول الصفر جود اثنين صفر. عموري هذني الصفر وبيهن شكريات يعني وشعل بصفر وشعل بصفر. الزوج 125,000 وبي مجال. تريدوهن بيعه وحده، تريدون تلقطون منهن. اذا بيعه وحده الزوج على 100. طيور نظيفة وحلوه. محل احمد ابو شهاب، راح اخلي لكم رقم تليفونه مع باقي الارقام بالوصف، اتصلوا عليه ما يقصر وياكم. عنوانه بغداد جديدة. شعل باحمر وشعل باسود، الزوج على 50,000، هيك 25. وهذا ارفلي باحمر وياهن ايضا ب 25,000 وحده. هذا الزوج 20,000. المساكي، مساكي الزوج 20,000. هذني مصلاويات حلال عماد الساعدي، سوق بغداد جديدة، الزوج 40,000. مساكي مصلاويات، الزوج 40,000. شلونك عمو؟ كل الهنا. شلون صحتك؟ خير، مرتاح ان شاء الله؟ الله يسلمك. هاي المساكي على الجد؟ مو سوى 25 ب 30 مو سوى. كل منو سعره الزوج؟ اي بس ترجع شوي. الزوج على 30 والزوج على 25. هاي المساكي والزناكي، محل عماد الساعدي، سوق بغداد جديدة. تعالوا له ما يقصر وياكم. مشهور بالطير المسكي. اكو الزوج 25، اكو الزوج ب 30، اكو باكثر، اكو ب 80، ب 100، كل من وسعره. حتى هذا الاعشب رجل البط عندك كلهم موجودات. هذا الاعشب ورجل البط على الجد. هذا اللي ب 40. زوج 40، زوج 40، الاعشب ورجل البط. عندك قنوات؟ عندي قناة محمد TV على اليوتيوب انا. حياك الله عمو، ربي يحفظك. هذني رماديات وزبيريات. رياض يكون على المطيار. على المطيار؟ يطيرونه شيء بدون يدللون. الزوج 20؟ الزوج على 20. الزوج 20,000، بيهن رماديات، بيهن مساكي. شي يريد يدللون. بيهن زبيريات، ربي يحفظك عمو. يزيد ويبارك ان شاء الله. حبيبي الغالي. تك على 10 زبيريات، مساكي. على المطيار. على المطيار. طيور على المطيار هاي، مو قاعدة لطيور. تك على 10. هذا الزبيري النجفي لو الايراني؟ من طوق الايراني مو؟ ايرانيات ذني زبيريات. زبيري مطوق هذا يسموه الايراني. بغداد جديدة. حلال عماد الساعدي، سوق بغداد جديدة. وعلي الصياد الصقوره الازواج المالات المعروفات. تك على 5؟ تك على 5، الزوج على 10. الزوج 10 ازواج. مكوكات بصل وفاو. اي ذن مال ابو علاء معروفات. ذن مال ابو علاء المعروفات، زواجي الاصليات، طير بالعبيدي، ابو علي، ابو الصقوره معروف. زواج زينات مالات معروفات ومفكوكات. فاو بصري. واحد. فاو بصري. هذني قفص واحد الزواجي. ما عنده مجال. طواير في حله. الزوج على 10، بهم مجال نهاية عمو. وينك عمو 10؟ نهاية الزوج على 10,000 للمشتركين الطيبين. حبيبي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.